اليوم 28/10 الساعة بال4:30 العصر، كل شيء مجانا. فد وليدك يا طيب ابن الطيب. شوف صلوات على محمد، شوف كله مجانا، نسوان زلم. هاك امه حبيبتي، فد وليدك يا شريفه يا نزيهة، فد وليدك فد وليدك والله. المهم الفكرة ممنون منك. شوف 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 العراقيين، شوف هاي بفلوس لو ببلاش. فد وليدك حجي، فد ولد عينك، هذا بفلوس ببلاش. ايش قد بيش هذا؟ لا ببلاش بلاش. فد وليدك. شوف ونعم منك يا طيب ابن الطيب، ونعم منكم ونعم. هاي بيش هاي الحجية؟ فدوى اسمك، فدوى اسمك. اجيب لكم انا انزلكم. شوف كله مجانا، كل يشارك. اللهم صل على محمد وال محمد. الكل يشارك. هاك شوف هذه وزع بيبسي، ولا الشاب يوزع بيبسي. الله يساعدك حبيبي. بيش هذا بيش؟ والله كمية جبنه كاملة. بيش البطل؟ بيش بيعه؟ 500، احنا نوزعه مجانا. فدوى وليدك يا طيب شريف. هاي سيارتكم؟ هاي سيارتكم كلها مجانا، هذا بث مباشر. تجار شارع الصناعة. والله يستركم ويرزقكم ويوزع رزقكم ان شاء الله يا طيب. هذا بيش بيعه؟ ونعم منك يا شريف، انت شريف شريف والله يا اشراف. الله يبارك فيكم، الله يكثر خيركم ان شاء الله. كل يشارك هنا. شوف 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 الاكل، شوف الاكل. هاي مال باويه، هاي مال باويه. شوف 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 خيرهم. ونعم منكم، ونعم ونعم منك. يا مو احمد قال لي هذا عريسك ابن عمك. يلا ان شاء الله. شوف الحجية مشكورة يمه، فد وليدك يحفظ وليداتك بجاه علي واولاده. كنا ودك ان شاء الله يا.